اللهم يا جبار يا قهار، يا جبار يا قهار، يا جبار يا قهار، عليك بجموع الكفار، عليك بمعسكرات المشركين الفجار. اللهم جاءونا زحوفا وأنت ترى وتعلم، نشكو إليك ما أنت به أعلم، نشكو إليك، ننتظر غارتك، ننتظر غضبتك، ننتظر نصرك ومددك وتأييدك. جاءونا زحوفا يريدون بعبادك قتلا، يريدون بالصغار ذبحا، يريدون بالأعراض انتهاكا، يريدون بالديار هدما، يريدون بالمساجد قصفا، يريدون بالقرآن تمزيقا، يريدون بالشرع تغييبا، يريدون بالخلافة منعا، يريدون بالشرفاء والأحرار سجنا، يريدون بنا نفيا من أرضنا وتصفية لوجودنا. رباه يا رباه، نشكو إليك بأنين المعذبين، بصرخات المستضعفين، بدموع الأدامى واليتامى، بنهر الدماء، نشكو إليك بمواكب الشهداء. رباه يا رباه، نناديك بلسان الأقصى الأسير، نشكو إليك بلسان المصر الحزين. رباه يا رباه، نستصرخك باسم قدسنا، باسم أرضنا، باسم عرضنا، باسم وجودنا. رباه يا رباه، إنهم طغوا في البلاد، أكثروا فيها الفساد، صب عليهم صوت عذاب، صب عليهم صوت عذاب، صب عليهم صوت عذاب. إنك لبالمرصاد، إنك لبالمرصاد، يا من أغرق فرعون أغرقهم، يا من خسف بقارون اخسف بهم، يا من قتل النمرود وأبي جهل اقتلهم. حرك جنودك يا جبار، حرك جنودك يا جبار، حرك جنودك يا جبار. نرقب أبواب السماء، نرقب أبواب السماء، نرقب أبواب السماء، نرقب أبواب السماء. طال ليل الكافرين، طال ليل الظالمين، طال ليل الغاصبين. يا رب يا رب، احترقت أكبادنا. يا رب يا رب يا رب، تنزف قلوبنا. يا رب يا رب، نقتل في اليوم 1000 مرة وما هي إلا ميتة، فافتح أبوابها، افتح أبوابها يا رب، افتح أبوابها يا رب. طال انتظار الحور على أبواب السماء، طال شوق الحور إلينا. يا رب يا رب يا رب، من لها إن لم تكن لها، من لها إن لم تكن لها. من لأعراضنا يا رب، من لأعراضنا يا رب، من لصغارنا يا رب، من لأرضنا، من لذرارينا، من لأقصانا ومسرانا. يا رب يا رب، نعترف بين يديك بذنوبنا، كم عاهدناك ثم نقضنا، كم وعدناك ثم أخلفنا، كم وقفنا على بهابك ثم ارتددنا. يا رب، ولكن وعزتك إنا نحبك، ونريد نصرة دينك، ونشتاق للقياك. يا رب يا رب يا رب يا رب، استحوذوا على كل قوة، ونسوا قوتك القاهرة. يا رب، سهم من سهامك، سهم من سهامك، بطشتك الكبرى يا رب، بطشتك الكبرى يا رب، أمرك بين الكاف والنون. حرك زلازلك، حرك
فك أعاصيرك، فجر براكينك، سلط جراثيمك، اقتلهم بالأدواء والأمراض يا رب. اشغلهم بأنفسهم، اشغلهم بأنفسهم حتى تعد كتائبك، وإنها تعد وعزتك وجلالك يا رب يا رب يا رب يا رب. إن استنصروا بنا بسلاحهم ونحن نستنصر بك يا الله، بكل أسلحتك، بكل جندك الذين لا يعلم عددهم إلا أنت يا رب يا رب يا رب. أطياف بدر تلوح في الأفق يا رب، أطياف بدر تلوح في الأفق يا رب يا رب. ما زلنا نسمع صرخة ابن عبد الله، أبشر أبا بكر، هذا جبريل آت يا رب، جبريل يا رب، جبريل يا رب، جبريل يا رب. اشتقنا إلى ريج نصر، اشتقنا إلى ريج عزة، اشتقنا إلى نفح كرامة يا رب. أتضيع دماء الدرة؟ أيضيع ثأر إيمان حجه يا رب يا رب. تلال أشلائنا وأنهار دمائنا يا رب، من لها غيرك يا رب يا رب يا رب. ثأرنا يا رب، ثأرنا لا ننساه، ثأرنا لن ننساه، ثأرنا لن ننساه، ثأرنا لن ننساه، ثأرنا لن ننساه. ويل لإخوان القرود، ويل لك يا بوش، ويل لك يا بوش، ويل لأمريكا، ويل لأمريكا، ويل لكل كلاب الكفر، ويل للمتآمرين، ويل للخائنين، ويل للعملاء، ويل للدخلاء يا رب يا رب. عجل بساعة ثارنا، عجل بصرخة نصرنا يا رب يا رب. جمعهم لنا يا رب، جمعهم لنا يا رب، ثم سلطنا عليهم، ثم سلطنا عليهم، وسترى فعل جنودك يا رب يا رب يا رب. تفرعنوا بعتادهم وتنمردوا بسلاحهم، ونسوا أنك موجود، يزعمون أنك غير موجود، فلا تدع لهم طائرة في الجو إلا قصفتها، ولا دبابة في الأرض إلا نسفتها، ولا بارجة في البحر إلا أغرقتها، ولا كتيبة تمشي إلا مزقتها يا رب يا رب يا رب. نحن في زمن البشائر، نحن في وقت النبوآت، نحن جند الشام، نحن نحن رجال الملحمة. عجل بفتح أبوابها، اشتاق الأقصى إلينا واشتقنا إليه، اشتاق الأقصى إلينا واشتقنا إليه، اشتاق الأقصى إلينا واشتقنا إليه. وحد صفوفنا، اجمع كلمتنا، اجمع كلمتنا، اجمع كلمتنا، لم شعثنا، أصلح ذات بيننا، ألف بين قلوبنا، اجعلنا تحت راية رضاك حكاما ومحكومين إخوانا متحابين يا رب. وحد القيادة والشعب، اجمع بين الرئيس والمرؤوس، ظلل الكل برعايتك وعنايتك واصطفائك،
يا رب. سوريا جاهزة يا رب، سوريا جاهزة يا رب. رغم مظاهر قد لا تسر، ورغم مشاهد قد تغر، ولكن الدرر في القاع مستعدة. يا رب يا رب يا رب يا رب، اجعل بلادنا أرض الانطلاق، اجعلها ساحة الملحمة. حرق قيادتنا، اجمع حولها جيشنا وشعبنا، وحد صفوف الجميع، وحد صفوف الكل، ازرع الحب بيننا، ازرع الثقة بيننا، حتى نفك الحصار ونوقف الدمار ونحمي الذمار ونرد الديار. يا رب يا رب يا رب يا رب، اقبلنا على ما فينا، واجعلنا وأبناءنا وأزواجنا وأسرنا وأرحامنا جندا لك تقذب بهم في خنادق الدعوة والجهاد. يا رب لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب للدعوات. وآلهم، والحمد لله رب العالمين.